السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله راح نديرو لكم تشيلي تشيز بورس ساهلين ما يشدوش كاع اليد. واش نسحقوا؟ انا راني داير هنايا 4 انواع تاع فرماج راني مخلطهم، راني نكتب لكم من تحت هامليك. نسحقوا فرماج هاوليك، نسحقوا شويه تاع كورن فلاور نشا مايزينا هايليك. نسحقوا واحد انا راني داير بزاف، راني داير قريب 500 غرام، تما نسحقوا مغرف ونص حتى 2 مغارف تاع نشا. نسحقوا شويه في الكحل ونسحقوا حار مقطع صغير كيما راكم تشوفوا هكذا. هذا ما كان. دوكا نخلطو هاوليك، خلطناه. دركا نحكمو هكذايا ونسيو نديرو اون بول هكذايا، هكذا برك. تحبوها رون تما مدورة، تحبوها هكذايا. هما تراديسيونيل يديروهم شويه اوفال هكذايا، واش الشيب تاع حبه بيض. سي بون هامليك، هاهم كيفاش جاو. تقدروا ديروهم مدورين، تقدروا ديروهم هكذا كيما درتهم انايا. دركا واش نسحقوا؟ نسحقوا شحبات بيض، فارينه ولا شابلور هايليك. نديرو شويه ملح في البيض، نخلطو البيض هاوليك، نديرهم في البيض، بعدها نحطوهم في الفارينه. نحطوهم في الفارينه مليح، بعد نعاودو نحطوهم في البيض. هاني درت لكم وحده مدوره ووحده هكذا اوفال باش كيما تحبوا نتوما ديروه. ديروهم في البيض، بعدها نحطوهم في لاشابلور. هايليك ديروهم لاشابلور. هامليك كيفاش يجو. هامليك رانا فريناها. دوكا ما بقاو لنا غير نقلوهم. كاين اللي يعيطولهم تشيلي تشيز بورس، كاين هنا يعيطولهم تشيلي تشيز بايت. هاي نروحو نقلوهم ان شاء الله. هاوليك دركا نحطوهم يتنقلاو، زيت راهي سخونه بسم الله. وما تتفاصون ما يشدوش الوقت، يتقلاو رابيد بزاف. علاش نطيبو غير لاشابلور، نخلوهمش يطيبو بزاف سينو الفرماج هذاك يعاود يتحل. هامليك راهم طابو. دوك نحلكم حبه تشوفوها كيفاش يجو لداخل. هاوليك جو ما شاء الله. ان شاء الله اذا عجبتكم هذه الحصه ما تنسوا تضغطوا على الجرس، كاش روسات جديده راني نبعث لكم.
ونتلاقاو ان شاء الله في حصة قادمة ان شاء الله. السلام عليكم.